السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، راك حاب تحبس الصاروخ، راك حاب تحبس الحلوى، راك حاب تحبس الزطله، اي ادمان على الحق ويأذن، اي حاجة تاع ادمان، سواء كان تشوتشنا السيب، قلت لكم اي حاجة تاع ادمان، هذا هو الحل صاحبي. شهادة من عندي، هذا ال produit مليح بزاف بزاف بزاف، يبدل لك حياتك وانت تقعد تاكل في كاشيات صاحبي. قبل دوكا la mafia ماهيش كاشيات وادمان كامل، la mafia دوكا راهي دراهم وعط وتاويل. الحاجة الاولى، هذا يساعد في الخلعة والتوتر. استغفر الله، هذا تاع كولون يعالج هذا تاع الادمان، يعالج في الارق والمشاكل النوم. C'est-à-dire كي تبدا تاكل فيه وتحبس الصاروخ ترقد صاحبي. شو ترقد؟ ترقد. الاكتئاب، هذيك القنطه وكامل، كي تحبس الصاروخ يجيك لحالك، هذا الاكتئاب كما يتنحالك باذن الله. الوسواس القهري bye bye، الهلاوس المرئية والمسموعه bye bye، عدم التحكم في رجفه الاطراف السفليه والعلويه والقولون العصبي ومشاكل الهضم. هذا هو الحل الوحيد صاحبي اللي يبدل لك حياتك. راه يدير 250 mille هنا عند خونا امين في 19 جوان، بليده، مركز العناية الجسدية. دوك نحط لكم ال numéro تحت، ال numéro تاعو والتيك توك تاعو. راك حاب تبدل حياتك صاحبي، هذا هو الحل، شهادة من عندي. وهذا تاع الكولون، صحاب الكولون، اللي عندكم الكولون، هذا وفانيك يعالج الخلعه. الخلعه، اللي عنده الخلعة وكامل هنايا في كرشو، bye bye صاحبي. Si تشوف هذا ال produit ما خرجش عليكم، ما دار لكمش كيما نقولوا تفاعل، اللوم يولي عليا انايا، على بالي واش راني نهضر. ويساعد فيك الوسواس القهري والاكتئاب الحاد، هذا مليح بزاف، والعصر الهضم والامساك والغازات. هذا تاع الكولون العصبي، هذا 250 mille، هذا 250 mille. Donc نحط لكم ال numéro تاع التليفون تاع امين ونحط لكم التيك توك تاعو، وربي يحفظكم ان شاء الله وشكرا.